بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني.
مغني يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني يا الله يا خالق يا نافع يا غني يا مغني أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين.